السلام عليكم الشباب، بخيرين. المهم انا عارفكم ما كتفاعلوش معايا انني نتواصل معكم، واخا نتوما ما كديروا لا j'aime لا، انا ما كنطلبكمش باش ديروا j'aime ولا داكشي، انت حر دير j'aime ما دير j'aime، partager ما تبارطاجيش، داكشي شغلك، لان حنا الهدف ديالنا هو توعية الشباب. انا غنطرق لواحد الموضوع ديال مزاولة الرياضة للمرأة. فالمرأة في هذا الوقت هذا خصها ضروري تكون تريني، لان كنشوف انا بعض الشابات، لان كاين الحقرة، كاين بزاف ديال الحوايج، كاين الحقرة، كاين التحرش، كاين. ولهذا غنلوح لكم واحد الشريط اللي غتشوفوه وغتشوفوا كيفاش دافعت المرأة على راسها. أنا هذا كنطلب من المرأة المغربية أنها تحاول تدخل دير sport، راه الرياضة راه مهمة، لا من ناحية الشخصية ديالها، ولا من ناحية تقوية العضلات، ولا من ناحية ديال الفنون الدفاعية. فراه ضروري المرأة خصها تمارس الرياضة. راه كتوصل لواحد l'âge صافي كتمشي المرأة، غير كتوصل المرأة واحد l'âge راه ما بكل صراحة راه المرأة كتوصل، كاين اللي كتوصل على الربعينات كتمشي، مقومة المرأة ما بقاتش كمرأة، ما بقاتش شرفات، خصوصا مع الولاد وتمارا. حاولوا أن المرأة تمشي تزاول الرياضة. وحنا نخليكم مع هذا الشريط هذا وغتشوفوا كيفاش قاومت المرأة. وهذا شريط راه ماشي مزور ولا مفبرك ولا، هذا شريط حقيقي مصور من كاميرا ديال محل تجاري. تحياتي وفرجة ممتعة.